La marge sur coût variable, كنكتبوها بحال هكذا M slash CV égale le chiffre d'affaires. Puis là, le chiffre d'affaires de l'entreprise. Alors, on met les ventes. On a les ventes de l'entreprise. Qui m'a dit que les produits financiers, les ventes. باش نحسبوا le chiffre d'affaires, il a رجعتو مثلا un CPC. Bien sûr, باش يبهد la présentation, c'est une présentation simplifiée. La présentation تاعو le CPC. Alors, أول حاجة كيكونوا عندنا les produits d'exploitation, كيكونوا عندنا جوج نتاع les ventes de marchandises ou les ventes de biens et services produits. Donc هادو بجوج 711 و 712 هما باش كنحسبوا لو chiffre d'affaires. هنا عندنا غير 711 هذه c'est une entreprise commerciale, vente de marchandises, donc هي 600000. هذا هو لو chiffre d'affaires de cette entreprise. هي 600000 ناقص لو كو فاريابل اللي حسبناه اللي هو 360000. شحال غتبقى لينا؟ بقى لينا 240000. 240000 هذه هي لا مارج سور كو فاريابل. مارج سور كو فاريابل dans notre exemple هي 240000. نمشيو دابا نحسبو لو طو دو مارج سور كو فاريابل. نشوفو يعني شنو؟ نشوفو il est exprimé en pourcentage, c'est-à-dire on va voir la part de la marge sur coût variable dans le chiffre d'affaires. شحال كتمثل هاد لا مارج هادي اللي لقينا من لو chiffre d'affaires؟ شحال كتمثل en pourcentage؟ combien représente la marge sur coût variable dans le chiffre d'affaires؟ donc شنو غادي نديرو؟ غنديرو هاد لا ديفيزيون هادي، هاد لا fraction نتاع marge sur coût variable divisé par le chiffre d'affaires. Alors le taux de marge sur coût variable égale la marge sur coût variable اللي حسبناها عند دابا اللي هي 240000 مقسومة على لو chiffre d'affaires 600000. donc 240 مقسومة على 600 هي 0.4 واللي هي شحال 40%. هذا هو لو تو دو مارج سور كو فاريابل دو نوتر اكزومبل، يعني 40% من لو شيفر دافير راه هي لا مارج سور كو فاريابل. يعني من بعد ما الا بغينا نفهمو كتر هنا في الاول شنو درنا باش نحسبو لا مارج سور كو فاريابل؟ اذا المبيعات ديال لونتربريز لي فونت اللي هما 60000 شنو نقصنا منهم؟ بيان سور حنايا راه كنديرو برودوي موال لي شارج باش نشوفو في التالي شحال هو لو ريزولطا، ولكن هنا حسبنا غير لا مارج سور كو فاريابل سيتادير واللي هي شنو اي سيرفيغا بور كوفرير لي شارج فيكس. اذا هنا كنا يعني وصلنا اننا غطينا شنو؟ غطينا لو كو فاريابل، حيدنا علينا شنو من لي فونت، حيدنا لي شارج فاريابل وبقات لينا هاد 240000 اللي هي شنو؟ لا مارج. ديك لا مارج على لو كو فاريابل، من بعد ما غطينا لو كو فاريابل بقات لينا 240000. هاد 240000 شنو هو لوبجيكتيف منها؟ عاوتاني غادي نمشيو عاوتاني نغطيو بها لي شارج فيكس. اذا من لي شارج راه هما دو تيب في هاد لاناليز هادي اللي كنديرو، سوا شارج فاريابل ويبقاو لنا لي شارج فيكس صافي غنكونوا سالينا مع لي شارج كاملين، ناقص لي شارج فاريابل نحيدو عاوتاني لي شارج فيكس وغادي يبقى لنا لو ريزولطا دو لونتربريز. لو ريزولطا دو لونتربريز، ولكن هنا في لو تي او دي حنا غادي نوصلو غير لو ريزولطا كورون، غادي نوصلو غير لو ريزولطا كورون ماشي لو ريزولطا نت دو لونتربريز، حيتاش كناخدو اون كونسيديراسيون غير لو نيفو كورون ما كنشوفوش في لو نيفو نون كورون. اذا 40% من لو شيفر دافير، 40% من لو شيفر دافير هي لا مارج سور كو فاريابل، هي ديك لا مارج اللي غادي نغطيو بها لو كو فيكس. présentation du tableau d'exploitation différentielle. إذا لو طابلو ديكسبلواتاسيون ديفيرونسيال كيكون بحال هكذا، كيكون بحال هكذا. عندنا فيه غادي نقولوا ثلاثه نتاع لي كولون élément montant ou pourcentage. هي هذا غادي نقولوا راه إلي سامبليفي، كتكون بعض المرات واحد لا كولون واحده اخرى، واحد لا كولون اللي غادي تنفعنا
تكون بحال هكذا اون دوزيام كولون ولا لا دوزيام كولون كيكونوا فيها لي كالكول. الا كنا غادي نحتاجو نديرو دي كالكول غادي نشوفوا هادشي من بعد. ولكن هذا قلت سي ان تي او دي سامبليفي. اذا في لو تي او دي سامبليفي كيكون عندنا في الاول كاع ولا بد كنطلقوا من لو شيفر دافير موان لو كو فاريابل. لو شيفر دافير ناقص لو كو فاريابل، غتبقى لينا لا مارج سور كو فاريابل. هادشي حسبناه عاد دابا. من بعد ما نحسبوا لا مارج سور كو فاريابل غادي نحيدو عاوتاني لي شارج فيكس ناقص لي شارج فيكس نت واللي هو لو كو فيكس. غنوصلوا به لفين لو ريزولتا كورون. وغادي نفيريفيو هادشي من بعد. غادي نطلعوا ليكزومبل نتاعنا ونشوفوا لو ريزولتا كورون شحال غادي يخرج، واش هو اللي غادي يخرج لينا هنا. اذا اول حاجه لو شيفر دافير قلنا هو 600000 ناقص لو كو فاريابل. لو كو فاريابل كنا حسبناه هو 360000. بقات لينا اون مارج سور كو فاريابل ديال 240000. مزيان. بالنسبه لي بورسونتاج لو طو هنايا غادي نحسبو شنو لو طو دو مارج سور كو فاريابل. كنا حسبناه هنا فين غادي يكون لو طو ديال اش ديال لا مارج سور كو فاريابل اللي لقينا فيه شحال 40%. قلت 40% من لو شيفر دافير هي ديك لا مارج سور كو فاريابل. اذا لو شيفر دافير حنا كنديرو واحد لو بورسونتاج بارابور ا كوا، يعني شنو عندنا في داك لو رابور، شنو عندنا لتحت في الكسر في لو دينوميناتور عندنا لو شيفر دافير. اذا لو شيفر دافير هو لو توتال علاش كنقسمو، اذا هو 100%. بقات لينا نحسبو شنو، بقى لينا نحسبو عاوتاني لو طو ديال لو كو فاريابل كومبيان ريبريزونط. يعني هاد 600000 هنا مقسمه على جوج، عندنا فيها 360000 هو لو كو فاريابل وداك الباقي هي لا مارج سور كو فاريابل. اذا هنا شحال هو الباقي؟ راه هو 60%. 60% من لو شيفر دافير راه هو لو كو فاريابل، 40% اللي بقات راه هي لا مارج اللي بقات لينا ابخي لا كوفرتور دو كو فاريابل. نمشيو دابا نشوفو لي شارج فيكس. قلنا هاد لا مارج سور كو فاريابل خصنا نغطيو بها لي شارج فيكس وغادي يبقى لينا لو ريزولتا كورون دو لونتربريز. دونك هنايا لي شارج فيكس كيما كتشوفوا انا كتبت هنا شارج فيكس نت. اذا فاش كنقولوا شي حاجه ولا ان بري ولا ان كو ولا الي نت يعني نقصنا منه شي حاجه. يعني هنا راه عندنا اون فورمول هي لي شارج فيكس موان لي برودوي فيكس. دونك هذه اول مره غتشوفوها. حنا توجور كنديرو برودوي موان لي شارج باش نحسبوا لو ريزولتا، ولكن هنا باش نحسبوا لو كو فيكس. اذا هنا شارج فيكس نت نقدروا نسميوها ايغالمون سي لو كو فيكس. شارج فيكس يعني نت شارج فيكس موان لي برودوي فيكس. علاش هنا غادي نديرو موان لي برودوي فيكس؟ حيتاش لي برودوي حنا كنحسبو هنا شنو عندنا، بغينا نوصلو لواحد لو كو اللي هو ان انصومبل دو شارج. وإلا كانوا عندنا دي برودوي فيكس واش غادي يزيدوا لينا من لو كو ولا غينقصوا لينا من لو كو؟ راه لي برودوي كينقصوا لينا من لو كو، ما غاديش يزيدوا علينا في لو كو في التكلفه. دونك لي شارج فيكس خصنا نحيدو منهم لي برودوي فيكس اللي عندنا باش غادي نوصلو فين، باش غادي نوصلو لو كو فيكس. نشوفو في ليكزومبل نتاعنا شنو عندنا. دونك هنا كما كتلاحظوا راني داير دي بوين بور لو كالكول اللي غادي نديروه لي شارج فيكس موان لي برودوي فيكس. نشوفو في ليكزومبل ها هما لي شارج فيكس اللي عندنا فينا هما. غادي نبداو من هنا لي شارج دو بيرسونيل كنا خدينا غير 2/3 قلنا الي فاريابل، هادشي خدمنا فيه. دابا بقى لينا لو ان تيير راه الي فيكس. لو ان تيير من هاد 120000 تولوت راه هو 40000. راه دونك شارج دو بيرسونيل عندنا فيها 40000 درهم فيكس. دونك ها هي 40000 درهم تاع لي شارج دو بيرسونيل. زيد شنو باقي عاوتاني لي زوطخ شارج ديكسبلوطاسيون بقاتني لا مواتي عاوتاني راه الي فيكس. لي زوطخ شارج ديكسبلوطاسيون 80000 مقسومه على جوج راه بقات لينا فيها 40000 كونسيديري كوم شارج فيكس. اذا 40000 نتاع لي شارج دو بيرسونيل فيكس و 40000 نتاع لي زوطخ شارج ديكسبلوطاسيون حتى هي فيكس. شنو بقى لينا؟ بقاو لينا عاوتاني لي دوطاسيون اون زامورتيسمون كاملين اي سون فيكس، وحتى لي شارج فينونسيير حتى هما اي سون فيكس. دونك 40 50 70.
هنا في les produits financiers قلنا ils sont considérés comme fixes et viennent en déduction des charges fixes totales. هادشي اللي قلنا قبيله. les produits fixes راه عندنا هنايا ان برودوي اللي هما لي برودوي فينونسي. عندنا ان برودوي فيكس. هاد لو برودوي هذا ما غاديش يزيد لينا علينا في لوكو، ما غاديش يزيد لينا في لوكو، وانما غادي ينقص علينا شويه من داك لوكو. عليها خصنا نديرو شارج ناقص لي برودوي باش نسولاجيو شويه هذاك لوكو. دونك 40,000 زائد 40,000 زائد 50,000 زائد 70,000 ناقص هاد 20,000. هذا هو لو كالكول اللي غادي نديرو في هاد البلاصه هادي. لي شارج فيكس الاول قلنا 40,000 زائد 40,000 زائد 50,000 زائد 70,000 ناقص 20,000 نتاع لي برودوي فينونسي. هذا هو لو كالكول اللي غادي نديرو به باش غادي نوصلو لو كو فيكس. هي 80,000 زائد 70,000 زائد 50,000 ناقص 20,000 هي 180,000. هذا هو لو كو فيكس 180,000 بالنسبة لهاد لونتربريز هو لو كو فيكس ولا لي شارج فيكس نت. الوغ دابا غنرجعو لا فورمول نتاعنا. لا فورمول جينيرال هي انه غادي نديرو لا مارج سور كو فاريابل ناقص هاد لو كو فيكس. 240,000 ناقص 180,000 غتبقى لينا 60,000. هاد 60,000 هو لو ريزولتا كورون. ريزولتا كورون غادي نفيريفيوه دابا. هاد لو ريزولتا كورون غنرجعو للأول كاع ونشوفو واش هو لو ريزولتا كورون ديالنا. هنا في هاد لي دو كاز اللي بقاو لينا هنا في لي بورسونتاج هادو ديما ما غنديرو فيهم حتى حاجه حيتاش لو بورسونتاج حنا حسبناه قبيله. علاش لو بورسونتاج كنحسبوه غير في هاد شيفر دافير كو فاريابل اي مارج سور كو فاريابل. دونك هاد لو ريزولتا كورون اللي لقينا لو ريزولتا كورون اللي لقينا اللي ديال 60,000 غنرجعو نفيريفيو في لا ميزون سيتوياسيون. شنو غادي نديرو؟ غنديرو لي برودوي توتال دي برودوي كورون ناقص لو توتال دي شارج كورونت وغادي نشوفو شحال هو لو ريزولتا. الا درتو هاد لو كالكول هذا نتاع لي برودوي كورون 620,000 ناقص لي شارج كورونت كاملين غادي تخرج لكم 60,000 اللي هو لو ريزولتا كورون دو سيت انتربريز. اذا هنا غنكونوا سالينا مع لا بارتي كور. غادي ندخلو دابا في اون ابليكاسيون وانما هاد لابليكاسيون غادي نخليكم نتوما تخدموها. من بعد غادي نديرو عاوتاني لا كوريكسيون دو لابليكاسيون غادي نخدمو لي زيكزارسيس. دونك غادي نخليكم هنا. قبل ما غادي نحبس ها هو عندكم في هاد لابليكاسيون عندكم طابلو ديكسبلوطاسيون ديفيرونسيال. هذا سي ان اكستري دان اكزامان ناسيونال. كتشوفوا بانه راه لي ديتاي. هذا سي ان طابلو ديكسبلوطاسيون ديفيرونسيال ديتاي. فيه علاش حيتاش فيه هاد لا كولون تاع لي كالكول. وعندكم هنا les charges variables sont constituées de plusieurs éléments, les produits variables aussi. ولكن le coût fixe ما عندناش فيه le détail. le coût fixe عندنا هو déjà c'est une donnée 840,000. دونك خدموا هاد لابليكاسيون ومن بعد غندوزو نديرو لا كوريكسيون تاعها. وحتى في هاد لابليكاسيون عندكم également la capacité d'autofinancement مزيان باش ما تنساوش لا بارتي نتاع لو اس جي. دونك سي بون. Alors نخليكم هنا à la prochaine fois ان شاء الله باش نديرو لا كوريكسيون دو لابليكاسيون. يلا بيانتو.